بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم متتبعينا الكرام، وما زلنا مع تنزيل الدروس سواء فرنسية سواء رياضيات. اليوم بإذن الله راح نديرو الفرنسية. اخترت أنه يكون الدرس لو فيمينا دي نون، اللي هو كيفاش أن نحولو من المذكر للمؤنث. في غالب الأحيان on ajoute un e à la forme écrite du masculin. حنا في غالب الأحيان كي نحبوا نحولوا للمؤنث جست ما يقولوا لنا حولوا للفيمينا واش يجينا في راسنا؟ يجينا باللي نضيفوا حرف الاو. كيما هنا مثلا عندنا ان امي، هنا ان امي اللي هو الصديق، ان امي. هنا واش عندنا؟ هنا امي. هنا اول الاشياء واش راح نديروا لهذا امي مباشره نكتب هنايا امي، نضيف له حرف الاو. لكن هنا عندنا ان، هنا ايضا نكتبوا الان كيما راهو، نروحوا نضيفوا له حرف الاو يصبح اون. لماذا؟ لانه ان هو ماسكولين، باش نحولوه للفيمينا يولي عندنا اون. دونك دائما ديروها في راسكم باللي ان تكون في المذكر بالفرنسية اللي هو ماسكولين، كي نحولوها للمؤنث تصبح اون، تولي مؤنث وبيان فيمينم. والاسماء تاعنا هذا اسم اللي هو امي، مع الاخير توجور نضيفوا له حرف الاو. اذا هذا شيء سهل. عندنا مثال واحد اخر، ان ايتوديون اللي هو طالب العلم، ان ايتوديون. كيفاش نحولوها للمؤنث؟ قلنا مباشره لهذا الان يصبح الفيمينا تاعو هو اون. لاحظوا واش زدنا، فقط ضفنا هنا في اضافه تاع الاو. الان تصبح اون، ان ايتوديون نكتبوها كيما راهي ايتوديون ونضيفوا حرف الاو مع الاخير، ماذا تصبح اون ايتوديونت. هنا عندنا بتيت رومارك. هاد لا رومارك واش تقول لنا بلي beaucoup de noms sont terminés par e، معناتها عدة اسماء تخلص بالاو او ماسكولين في المذكر تاعهم، كيما الفيمينا كوم او فيمينا. دونك هنا كيفاش نفرقوا بيناتهم؟ هذه الملاحظات مدلنا كيفاش نقدروا نفرقوا بيناتهم. هنا واش قال لنا؟ اي سي لو ديتيرمينون كي انديك لو جونر، معناتها الديتيرمينون هو اللي راح يبين لنا النوع تاعهم، سواء فيمينا سواء ماسكولين. عندنا في هذا المثال عندنا ان إيلاف، الفيمينا تاعها قلنا ان تصبح اون، ان إيلاف، اون إيلاف. هنا هاوليك يخلص باغ او، نكتبه لكم هنا باش يتوضح لنا. عندنا ان إيلاف، ان إيلاف. كيفاش ولا؟ قلنا هذا الديتيرمينون يولي هاوليك اون إيلاف. دونك حنا واش عندنا؟ قلنا هذا إيلاف خلاص بالاو، وهنا إيلاف ايضا خلاص بالاو. انا ما نروحش نضيف الاو نضيف قدامه او، دونك يبقى كيما راهو إيلاف، بصح الديتيرمينون هو اللي بينا ان إيلاف. هذه مختصه بالماسكولين، معناتها تلميذ، معناتها هذا تلميذ. وهذه اون مختصه بالمؤنث ولا بالفيمينا، تصبح معناتها هذه تلميذه. عندنا عندنا ايضا ان ارتيست، ان فنان، ان ارتيست. بمن خلاصت بالاو. دونك انا كي نروح نحولها للفيمينا هي ايضا ارتيست، انا ما نروحش نضيف او واحد اخر. اذا ديتيرمينون هو اللي بينا هذايا ان ارتيست تصبح اون ارتيست. هنايا فنان، هنايا فنانه. عندنا مون كاماراد، عندنا مون كاماراد اللي هو صديقي. كيفاش تصبح في المؤنث؟ راهي كاماراد تبقى كيما راهي كاماراد. هنا ايضا خلاصت بالاو، تبقى هنا بالاو، ما نروحش قلنا نضيفو
او واحد اخر، برك ديتيرمينون هو اللي بينا. اذا مون تصبح ما، هذا صديقي، هذه مختصة للمذكر، وهذه مختصة للمؤنث اللي هي صديقتي ولا زميلتي. الكاماراد هو الزميل. دوني لي فيمينا، لو فيمينا دي نون سويفون. عندنا ان امي، واش قلنا؟ امي، الان تصبح اون امي، الاي هنايا اضيف فقط الاو. عندنا ان انكونو، الان تصبح اون انكونو هو غير معروف. واش عندنا هنايا او اضيف الاو. ان انكونو تصبح اون انكونو. عندنا ان مارشون اللي هو التاجر، الان تصبح اون، المارشون نضيف له فقط الاو. اون مارشاند تاجرة. ان إلاف كما درنا دوكا، الان تتحول للأون، إلاف هي دوريجين يتخلص بالاو، اذا نخلوها كما راهي. عندنا ان ارتيست، الان تتحول للأون، ارتيست تبقى كما راهي ارتيست. لماذا؟ لانها في النهايه تخلص بالاو. اذا نروحوا لشيء اخر اللي هو يكونوا عندنا لي نون ماسكولا يخلصوا تور، كيفاش يولوا تريس. قالوا لنا هنايا تو لي ماسكولا كامل المذكرات اللي يخلصوا افيك تور يكونوا الفيمينات تاعهم اون تريس مع الاخراني. عندنا اكزامبل ان ابيكولتور، واش تولي؟ اون ابيكولتريس. الان تصبح اون، وهذه هي تور، هذه هي تور اللي عندنا هنايا. اذا تور واش تصبح؟ تولي تريس. مثلا نمدو مثال تاع ديراكتور. عندنا ديراكتور، هاي ليك تور، هذا لازم ينحفظوا تور، هيا هنايا تور. لما تتحول واش نكتبوا؟ نروحوا نكتبوا ديراك، وهذا يا تور هو يولي تريس. دونك ديراكتور تولي ديراكتريس. عندنا باستثناء صوب هذا الاستثناءات لازم تحفظوهم ما يتحولوش. عندنا اشتور يولي ما يوليش اشتريس، يولي اشتوز. عندنا اشتور، وعندنا ايضا عندنا شانتور، وعندنا مونتور. اذا واش نلاحظوا خلاصو تور تور تور. اذا هذا واش حيولوا؟ اشتور ما يوليش اشتريس، يولي اشتوز، يولي نضيفوا اوز. عندنا شانتور يولي شانتوز. عندنا مونتور يولي مونتوز. اذا هذو فقط استثناءات لازم ينحفظوا. عندنا اشتور شانتور مونتور، ما يولوش تريس، يولوا توز. وعندنا لي فيمينا ايضا اللي يخلصوا الماسكولين تاعهم يخلص بأور، يولوا الفيمينا تاعهم يخلص بأوز. عندنا كيما دانسور، مثال تاع دانسور. اذا دانسور بما خلاص رانا نشوفوا باللي خلاص افيك اور، اذا يتحول هنا ما نساوش ان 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 ان، وهذوما كامل ياخذوا لا اون. لماذا؟ لانهم مؤنث. اذا هنا ان دانسور، الان تصبح اون دانسور، نكتبوه حتى لهنا دانس، وهذه اور تتحول لأوز دانسوز. هنا واش راح نديرو بتيت اكزرسيس على واش هضرنا. قالوا لنا مي لي نون سويفون اون فيمينا. عندنا ان ديراكتور، واش نلاحظوا؟ انا نلاحظوا هنايا عندنا تور، وحنا كنا قرينا باللي لي نون
الماسكولين اللي يخلصون تور يحولوا الفيمينين تاعهم افيك تريس. بصح واش قلنا عندنا فقط 3 استثناءات. عندنا اشتور وشونتور ومونتور، هذو ما ياخذوش تريس، ياخذوا اوز. دونك كي نكونوا حافظينهم التمرين يجينا سهل. عندنا ديراكتور واش تولي؟ قلنا الان تولي اون، ومن بعد نكتبوا ديراك، نوصلوا للتور نحبسوا نرجعوها تريس. عندنا ان سيرفور، الان تصبح اون. هنا رانا في الحاله تاع اور، اذا اور تولي اوز. نكتبوا اون، نكتبوا سيرف ونحبسوا، اذا هذا اور يولي اوز. انسبكتور عندنا تور، اذا هذه تور رانا في الحاله تاع تريس، اذا تور تولي تريس. هذا انسبكتور ماهوش داخل في الاستثناءات، قلنا اشتور شونتور مونتور، اذا نطبقوا عليه القاعده تاع تور تولي تريس. ان تصبح اون، انسبك نحبسو نديرو تريس. عندنا ان انترينور تصبح اون انترينوز، اور تولي اوز. un entraîneuse. un coiffeur تولي une، نكتبو coiffe. عندنا اور تتحول اوز. عندنا un spectateur، un تصبح une، نكتبو specta. هذه تور تولي تريس، تولي اون سبيكتاتريس. اذا هذا فيما يخص الفيديو تاع اليوم حول الفيمينا دينو، ومازال عندنا تكملة الدرس في الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.